هو من صحاب المصطفى من جاوزوا حد الوفا وتعلموا من سيدي سبل الهداية والوفا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فمع الصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، في هذه الدقائق بمشيئة الله عز وجل سنتكلم عن عبد الله بن قيس. عبد الله بن قيس هو أبو موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه، وهو معروف بكنيته رضي الله تعالى عنه. من فضائله أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا له. أخرج الإمام البخاري في صحيحه من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: لما انتهى النبي صلى الله عليه وسلم من حنين بعث أبا عامر إلى أوطاس وبعثني معه، فلقي دريد بن الصمة فقتله وهزم الله أصحابه، فرمى جشمي رجل من هذه القبيلة أبا عامر بسهم في ركبته فأثبته، فذهبت إليه فقلت: يا عمي من رماك؟ فأشار أبا عامر إلى أبي موسى فقال: هذا قاتلي رضي الله تعالى عنه. قال أبو موسى: فلحقته، فلما رآني ولى طلع يجري، فقال أبو موسى: ألا تثبت؟ ألا تستحي؟ يعني بقول له كده: أنت لو راجل وقف. قال: فثبت وقف مكانه. قال أبو موسى: فاختلفنا ضربتين فقتلته، فذهبت إلى عمي أبي عامر فقلت: يا عم، قتل الله من رماك. فقال: أقرئ رسول الله مني السلام. راجل بيموت وبينزف، بقول له أبو موسى: اوعى تنسى، قول له أبو عامر بيسلم عليك يا رسول، أقرئ رسول الله مني السلام واطلب منه أن يستغفر لي. قال: فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته الخبر، فدعا النبي بماء فتوضأ ثم رفع يديه. قال أبو موسى: حتى رأيت بياض إبطيه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال: اللهم اغفر لعبيد أبي عامر واجعله يوم القيامة فوق كثير من خلقك من الناس. فقال أبو موسى: ولي يا رسول الله. النبي بقى بيدعو، ما ضيعش الفرصة، قال له: وين يا رسول الله؟ ولي يا رسول الله. قال: اللهم اغفر لعبد الله بن قيس ذنبه وادخله يوم القيامة مدخلا كريما. السلام على الدعوة دي. اللهم اغفر له ذنبه وادخله يوم القيامة مدخلا كريما، رضي الله تعالى عنه. أبو موسى الأشعري والسفينة قال: خرجنا لما من اليمن بسفينة ومعي أخوين، أنا زرومة أبو بردة وأبو روح، ومعنا من أهل اليمن 2 أو 53 رجل على خلاف. فألقتنا سفينتنا إلى النجاشي، فالتقينا بجعفر رضي الله تعالى عنه. قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بالإقامة هنا فامكثوا معنا، فمكثوا معهم بالحبشة. فلما علموا بفتح النبي صلى الله عليه وسلم خيبر قدموا على النبي صلى الله عليه وسلم، فقسم النبي صلى الله عليه وسلم لأهل السفينة، جماعة الجايين من اليمن راحوا الحبشة، قدرة الله سبحانه وتعالى. قال: فألقتنا سفينتنا إلى النجاشي، قبل مع جعفر ومع من آمن معه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. فذهبوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقسم النبي صلى الله عليه وسلم لأهل السفينة من غنائم خيبر
وما قسم النبي صلى الله عليه وسلم لأحد من غنائم خيبر غاب عن خيبر إلا أهل السفينة. فكان ناس يقولون لأهل السفينة: سبقناكم بالهجرة مع رسول الله فنحن أحق برسول الله منكم. من هؤلاء الذين تكلموا عمر، كان عند حفصة فدخلت أسماء بنت عميس، فقال عمر لحفصة: من هذه؟ قالت: أسماء بنت عميس. فقال عمر سائلا متعجبا: الحبشية هذه؟ البحرية هذه؟ نحن أحق برسول الله منكم. فغضبت أسماء بنت عميس قالت: لا والله، فكنتم مع رسول الله يطعم جائعكم ويعظ جاهلكم، ونحن في أرض البعداء البغضاء، بعداء في النسب وبعداء في الموطن، البغضاء لأنهم كانوا كفرة، إلا النجاشي أسلم وتخفى بإسلامه رضي الله تعالى عنه. وكنتم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأيم الله لا أطعم طعاما حتى أذكر لرسول الله ما ذكرت، والله لا أكذب ولا أزيد ولا أزيغ. فذهبت للنبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ما ذكر عمر لها، فقال النبي لأسماء: فماذا قلت يا أسماء؟ قالت: قلت كذا وكذا. فقال النبي موضحا كرامة هؤلاء الصحب: ليسوا بأحق بي منكم، لكم الهجرة مرتين يا أهل السفينة. فكان أبو موسى يدخلون ومن معه يدخلون على أسماء أرسالا حتى يسمعوا هذا الحديث. فمن هؤلاء الذين قال لهم النبي: لكم الهجرة مرتين، عبد الله بن قيس، ألا وهو أبو موسى الأشعري رضي الله عنه. أما أبو موسى والقرآن، سمعه النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ القرآن، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود. وهذا كان من جمال صوته، بل إن عمر كان ينادي على أبي موسى فيقول: يا أبا موسى شوقنا إلى ربنا. وكان جلساء عمر أهل القرآن، صغارا كانوا أو كبارا، الذين يجلسون مع الفاروق أهل القرآن رضوان الله تعالى عليهم، يقول: يا أبا موسى شوقنا إلى ربنا، رضي الله تعالى عنهم أجمعين. أبو موسى والصيام رضي الله تعالى عنه قال، وأخرج هذا الأثر الإمام البزار بإسناد حسن من حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث أبا موسى في سرية نحو الروم. قال: فلما طابت لهم الريح رفعوا الشراع وهم في وسط البحر، سمعوا مناد ينادي عليهم 7 مرات: يا أهل السفينة قفوا، أخبركم بقضاء قضاه الله عز وجل على نفسه. فقال أبو موسى: أخبر إن كنت مخبرا. قال: إن الله قضى على نفسه أنه من أعطش نفسه له في يوم حار إلا سقاه الله يوم الظمأ. فلما سمع أبو موسى هذا الأمر كان يتحرى اليوم الشديد الحر فيصومه لله، رضي الله تعالى عنه. أبو موسى والجهاد، كان مقاتلا بارعا، حتى إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيد الفوارس أبو موسى. وللأمانة العلمية أن هذا الحديث ضعفه العلامة الألباني رحمة الله تعالى عليه،
ولكن إذا نظرت في صحيح البخاري قال أبو موسى: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة ومعنا بعير نعتقبه 6، يعني ما همش لاقيين يركبوا حاجة إلا بعير 6 بيدوا على بعض، كل واحد يركب شوية. فنقبت أقدامنا ونقبت قدمي، نقبت الأقدام يعني تشققت، ووقعت الأظافر ووقعت أظفاري. شوف بقى ماشي ما فيش حاجة يرفع رجليه، رجله شقات، البعير بيركبوا 7، وفوق ذلك الأظافر وقعت. شوف الضفر لو بس جه مثلا ربع الضفر العلوي والشال كده، ده انت ما تنامش. قال: وسقطت الأظافر. فماذا كانوا يصنعون؟ فكنا نلف الخرق. شوف كده الهدوم اللي متقطعة ويجيبوها ملفينها على رجليهم. قال: فسميت بغزوة ذات الرقاع، رضي الله تعالى عنهم أجمعين. ولذلك خصه النبي صلى الله عليه وسلم ببعض العلم، كما عند الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أبا موسى، ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: لا حول ولا قوة إلا بالله، كنز من كنوز الجنة. فلما سمع أبا موسى هذا العلم عمل به وبلغه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. فأكثروا أيها الأحباب من قول لا حول ولا قوة إلا بالله، فهي كنز من كنوز الجنة كما علمها النبي صلى الله عليه وسلم لأبي موسى، فرضوان الله تعالى عليهم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تشدو الدنيا فرحا معنا، بسملة الدعوية والأمل المشرق يتبعنا.